السلام عليكم، أسعد الله مساءكم. معكم دكتور عبد اللطيف شحاتة، استشاري طب الأطفال وحديث الولادة، ودي قناة صحة أطفال العرب. النهاردة هنتكلم عن عرض أو مرض بيحصل كتير جدا في الأطفال، ولا يكاد يخلو منه بيت في موسم من المواسم، وهو السعال أو الكحة. لا شك أي بيت فيه طفل بكح بيخلع قلوب الناس اللي في البيت. عشان كده النهاردة عايزين نفهم إيه قصة الكحة ببساطة وإزاي نتعامل معاها. عشان نفهم الكحة لازم نعرف إن مجرى التنفس فيه مستقبلات زي حساسات بتحس بأي شيء غريب يحاول يدخل مجرى التنفس. فإذا حست بأن في شيء غريب داخل مجرى التنفس بتعمل إثارة، يوم يحصل انقباضات في مجرى التنفس، يوم يدفع الهواء، يندفع الهواء بسرعة شديدة جدا عشان يطرد هذا الشيء الغريب. فإذا الكحة في الأصل هي مصلحة للجسم، ولكن في نفس الوقت لما بتزيد بتبقى عبء على الجسم. لما بيكون السبب جرثومة سواء ميكروب أو فيروس بتسمى نزلة شعبية. نزلة شعبية التهاب في الشعاب الهوائية. أما إذا كان السبب في الكحة مش ميكروب ولا فيروس، لا، ده دخانة، ترابة، تيار هواء سواء من مروحة أو أجهزة التكييف أو روائح شديدة، تصنف كحساسية. ولذلك بيكون الغالب عليها الرشح والزكام وصفير الصدر. أحيان كتيرة بيحصل تداخل في الحالات، بتبقى نزلة شعبية ومعاها بعض الحساسية، عنصر الحساسية موجود. إزاي نتعامل مع الكحة؟ أهم حاجة في التعامل مع الكحة المراقبة، مراقبة الطفل عشان ما يدخلش منا في نقص أكسجين. الحاجة التانية نخلي بالنا إن الطفل ما يدخلش في جفاف، خاصة إذا كان في قيء، إذا كان في سخونة مستمرة، إذا كان الطفل بسبب إرهاق الكحة مش عارف يرضع ولا عارف ياكل، يبقى برضو لازم ناخد بالنا لا يدخل في جفاف. طالما الطفل مش عارف ياكل ولا عارف يشرب ما نستناش عليه أكتر من 24 ساعة، لازم يتركب له كانولا وياخد المحاليل ويبقى تحت الملاحظة الدقيقة. كمان الطفل بيحتاج مضاد حيوي، لازم ياخد مضاد حيوي بجرعات كافية، وطبعا الحقن في الوريد بتكون أحسن. بياخد مضادات حيوية واسعة المجال لغاية لما نعمل مزرعة للبلغم إذا احتاج مزرعة. أهم شيء بعد كده موسعات الشعب. موسعات الشعب زي الفينتولين، وطبعا في منه نوعين، نوع عادي وفي نوع مع طرد البلغم. فينتولين طرد بلغم ابعد عنه لأنه برضه غير منطقي، فبياخد الفينتولين العادي اللي هو موسع الشعب، أو بريكانيل، أو الأطفال الصغار اللي هم لسه في السنة الأولى بياخدوا ثيوفيلين أو مينوفيلين شراب. ليه؟ لأن العضلات اللي موجودة في الشعب الهوائية بتكون لسه ضعيفة، فاستجابتها للفينتولين بتبقى ضعيفة. بعد كده إذا كان عنصر الحساسية غالب عليه فضروري بياخد الكورتيزون، كورتيكوستيرويدز، منها الهيدروكورتيزون أو سوليوكورتيف، في منه 100 ملي جرام. الطفل بياخد 5 ملي جرام لكل كيلو في كل جرعة، بياخد كل 8 ساعات جرعة 5 ملي جرام لكل كيلو. بعد يومين 3 ممكن يكمل بالشراب. في من الأشربة الموجودة بريدسول 5 ملي جرام في كل 5 ملي، وفي زيلون 5 ملي جرام في كل 5 ملي، فبياخد 2 ملي جرام لكل كيلو في اليوم. بالإضافة لخطوط العلاج اللي قلناها اللي هي المضاد الحيوي وموسعات الشعب والكورتيزون، هناك أشياء مساعدة زي ترطيب الجو حوالين الطفل، يعني عن طريق مثلا بخار ماء إذا في أجهزة بتطلع بخار مية، لكن ما نشغلش الأجهزة التكييف للترطيب ولا المراوح نقول الطفل عايز هواء، لا، لأن تيارات الهواء بتستثير الجهاز التنفسي وبتزود المشكلة. واحنا بنتكلم عن الكحة ما يفوتناش حاجتين. الحاجة الأولى إن الطفل إذا كان كويس جدا
وفجأة لقيناه بدأ يكح وبيكح جامد، لازم نحط في احتمالنا ان يكون الطفل ده بلع جسم غريب، وان يكون الجسم الغريب بدل ما يدخل على المعدة دخل على الشعب الهوائية. فلازم الاحتمال ده يكون موجود. نعمل بقى أشعة، نعمل منظار ونشوف المشكلة ايه. لو لقينا الكحة مش عايزة توقف والطفل اصلا كان كويس، لازم يتعمل أشعة. لو الأشعة ما بينتش حاجة، لأن ممكن الأشعة ما تبينش، ممكن الأشعة ما تبينش مثلا لو حاجة بلاستيك، نعمل له منظار ونشوف. الحاجة التانية إن الكحة لو طولت مع الطفل أكتر من أسبوعين ومستمرة أو بتزيد، لازم نحط في دماغنا احتمال يكون درن أو السل رئوي، خاصة لو كان الطفل مصاحب أو ملازم أو قريب من حد يكون عنده كحة مزمنة ومش معروف سببها، أو يكون بياخد علاج الدرن الرئوي. آخر حاجة عايزين نقولها النهاردة إن الكحة أحيانا بتعرف من طبيعة الصوت بتاعها. يعني في الكحة أحيانا بيكون لها صوت صاخب نحاسي، ودي الكحة بتكون كحة اعتيادية أو كحة نفسية. والكحة دي تلاقيها موجودة في النهار ولما يجي الطفل ينام تروح، فدي كحة اعتيادية أو كحة نفسية، بيبقى صوتها صاخب أو نحاسي، برصي كف، كحة نحاسية. أما الكحة اللي فيها بحة بركة، أما إذا كان صوت الكحة مصحوب ببحة فده يدل على التهاب في القصبة الهوائية. الكحة اللي بتزيد بالليل بتبقى كحة حساسية، أو الحساسية عنصر حساسية فيها أكتر. كذلك الكحة اللي بتزيد مع المجهود، لو الطفل يبقى كويس شوية وبعدين يجري يوم يكح أكتر، نعرف برضو إن ديت كحة الحساسية. يبقى كحة الحساسية اللي بتميزها إنها بتزيد مع الجري والمجهود، وإنها بتكون بالليل أكتر. يبقى الطفل ده محتاج ياخد موسعات الشعب زي ما قلنا بجرعة المظبوطة وعدد المرات المضبوط. طبعا موسعات الشعب منها أشربة، ولكن كمان منها الاستنشاق، والاستنشاق أفضل. الاستنشاق سواء في موسعات الشعب أو في الكورتيزون هو الأفضل من الشراب. فبنجيب الجهاز وبنحط في الكاسة بتاعته عدد نقط على حسب سن الطفل، غالبا بيكون 15 نقطة مع سنتي واحد محلول ملح، ونستعمل بيه الجهاز. لازم الماسك يتحط، يكون ماسك خاص بالطفل ويستعملوا الماسك. بعض الناس بيستعملوا كوباية كده من غير ماسك، ده طبعا كلام فارغ ما بيعملش أي نتيجة. وبنعمل له كل 4 ساعات، يعني 6 مرات في اليوم أو أكتر من كده. وكذلك الكورتيزون أحسن يتعمل لوحده، بيتعمل برضو على حسب وزن الطفل وعلى حسب سن الطفل، إما أمبول بالمي كورت أو نص أمبول، وده يتعمل 2 أو 3 بس في اليوم. برضو بيتحط الأمبول أو نص الأمبول على سنتي محلول عشان ما يطولش على الطفل، لأن لو كمية كبيرة بيطول والطفل بيزهق منه. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. وزي ما بنقول كل مرة، لازم الأصدقاء كلهم يعني يسمعوا الفيديو ويشاهدوه أكتر من مرة، ويشجعوا أصحابهم وأحبابهم إنهم يشوفوا الفيديو ويشتركوا في القناة. ونشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.